يا ترى ايه نوع الهدية اللي تقدر تخطف بيها قلب أنثى برج الجوزاء؟ هنكرر دايما الجملة ديت في كل فيديو خاص بالهدية علشان اللي ما تابعش الفيديوهات التانية. قلنا ان الهدية بتوصل رسالتين، الأولى انك بتدفع فلوس من جيبك عشان تجيب للست هدية أو حاجة، دي حاجة ست بتقدرها جدا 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 وما تسألنيش ليه. النقطة التانية والأهم إنك لما بتجيب لها هدية هي عايزاها أو حاجة في دماغها، ده بيوصل لها رسالة مهمة إنك فاهمها، والست بتعشق الراجل اللي فاهمها. أنثى الجوزاء برج هوائي يعني متقلبة، ولأن هي جوزائية إذا فإرضائها مسألة مش سهلة. يعني انت ممكن في الابراج الناريه معروف لهم حاجات ثابته، الترابيين طبعا ثابتين قوي، يعني معروف 1 2 3، لكن الهوائيين وخصوصا الجوزاء تحديدا متقلب. علشان كده انا هقول لك على حاجات كتيره، بس الاهم من الهديه هو انك تنوع. يعني مثلا ممكن تجيب لها الحاجات الديكورات اللي بتتحط على التابلوهات، بتتحط على الحيطه. بيعشقوا اكسسوارات الموبايلات جدا. بيحبوا طبعا البرفانات طبعا ومستحضرات التجميل تمام وكل حاجة، بس انت لازم تاخد بالك من حتة انك تنوع. بتحب المجوهرات وبتحب العطور، لكن الهادي منها، ما بتحبش الفجر. ممكن تركز على النقطتين دول كمان. أنثى الجوزاء بتقدر قوي اللي بيشتري هدية، لأن هي بتراعي جدا النواحي الإنسانية في التعامل مع الناس، وده يمكن البرج الوحيد اللي بيركز قوي، بيراعي قوي الجوانب الإنسانية. فكون كريم معاها وخد بالك إن الهدية لازم يكون شكلها حلو. موضوع الجودة والبراند والكلام من ده مش زي الطور، لا، يعني المهم يبقى شكلها لطيف وفيها ألوان حلوة، وركز قوي على موضوع الألوان ده. يعني حتى قدمها في شكل ألوان مبهجة وجميلة كده، هتلمس قلبها وهتكسب ودها وهتكون ليك. في نهاية الفيديو متنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس وتشترك في القناة، ولو في أي كومنت اكتبه في التعليق تحت وأنا هرد عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.